الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين. إذا أعزائي إخواني في الله، غادي نقدموا إن شاء الله واحد تصحيح الامتحان الوطني من إنجاز أستاذ محمد الماز، بالشراكة مع التلميذ أحمد اليعقوبي، وشكرا على مجهوداته. وإن شاء الله الرحمن الرحيم سنقوم بحل مشاكلكم في الدالة ولعدم تضييع الوقت. إذا إن شاء الله الرحمن الرحيم نبدأ كتمرين للدالة. يقول لنا لتكون الدالة جي معرفة على إي 0 بلس لانفيني. إذا كما تلاحظون g de x égale x au carré moins 1 plus 2x au carré log de x. السؤال الأول، بين أن x au carré moins 1 و 2x au carré log de x لهما نفس الإشارة على 0 1. ثم استنتج أن quel que soit x appartient à l'intervalle 0 1 g de x est inférieur ou égal à 0. إذا أعزائي الكرام، كيفاش غادي نبينو هاد بين أن إذا كما تلاحظون في لدينا g de x تساوي x au carré moins 1 plus 2x log de x. لنبين أن x au carré و 2x au carré log de x لهما نفس الإشارة على 0 1. ثم الاستنتاج، بما أنه طلب من المجال 0 1، إذا x ينتمي لمجال 0 1، يعني x entre 0 et 1. Ça veut dire que x au carré moins 1 est inférieur strictement à 0. Et on a x entre 0 et 1, ça veut dire que x inférieur strictement à 1. Et entre la fonction, la fonction logarithme, puisqu'il est croissante sur l'intervalle 0 plus infini, donc directement il est croissante dans l'intervalle 0,1 parce que 0,1 est inclus dans 0 plus l'infini. هيا قلتها لكم هنايا. إذا إن شاء الله الرحمن الرحيم ça veut dire log de 1 égale à 0. ça veut dire que log de x أصغر من صفر و x au carré أكبر قطعا من صفر. إذا عدد موجب في عدد سالب دائما يكون أصغر من صفر، وبالتالي فإن 2x au carré يعني هذا كيكون أصغر ستريكتومون من 0. من واحد درنا واحد هنايا ودرنا جوج، شفنا الإشارة ديال هادي وشفنا الإشارة ديال هادي. إذا من واحد وجوج نستنتج أن لهما نفس الإشارة. بما أنهما نفس الإشارة، إذا الاستنتاج، بما أن x au carré moins 1 أصغر قطعا من صفر و 2x au carré log de x أصغر قطعا من صفر، فإن g de x كتساوي لنا مجموع ديال هادو أصغر من أو يساوي صفر، وبالتالي g de x أصغر من أو يساوي صفر. في نظركم لماذا أعطونا هذه الدالة g de x ودراستها بأكملها؟ لكن أخي العزيز دير attention بأنه سيقول لك هذه الدالة كدالة مساعدة، يعني في مرحبا في دالة أخرى بمساعدة من هذه الدالة، يعني يجب التركيز مع هذه الدالة أولا ثم يجب الالتحاق بالدالة الثانية. إذا إن شاء الله الرحمن الرحيم خرجنا التمرين الأول. أولا ثانيا عاوتاني قال لك بين أنه مهما يكون x أكبر من أو يساوي 1 أن x au carré moins 1 و 2x au carré log de x لهما نفس الإشارة. لدينا على المجال 1 بلس انفيني x أكبر قطعا من 1، يعني x au carré أكبر قطعا من 1، ça veut dire que x au carré moins 1 أكبر قطعا من 0 بين هذه، لأن إذا كانت a أكبر من b فإن a au carré أكبر من b au carré، وهذا استلزام وليس تكافؤ، لأن لم تدري بأن هذه وهذه بعدا a و b موجبا. إذا x أكبر، هذه شفنا واحد، إذا x أكبر قطعا من 1 تستلزم بأن log de x أكبر قطعا من 0. ça veut dire que 2x au carré log de x، يعني ضربنا هذه في هذه أكبر قطعا من 1 في 0 اللي أكبر من أو يساوي 0. إذا من 1 وجوج نستنتج أن x au carré moins 1 و 2x au carré log de x لهما نفس الإشارة، وبالتالي فإن x au carré moins 1 هذه موجبة وهذه موجبة، إذا المجموع يكون تا هو موجب، وبالتالي جي دو إكس أكبر من أو يساوي صفر، كيف سوا إكس أكبر من أو يساوي صفر، أكبر من أو يساوي 1. نقرأ هذه الملاحظة. لقد أعطونا هذه الدراسات للدالة ج من أجل الدالة الآتية التي سنستعمل، اللهم ارحم اللغة العربية، سنستعمل ج كدالة كأداة مساعدة لهذه الدالة من أجل حل المسألة. لذلك أخي العزيز هذه التحرميات، يعني التحرميات تسمعون بالتحرميات في اللغة العربية، دائما تكون في الامتحان
ما يحيدها لكش الطبيب، فالمرجو الانتباه عزيزي التلميذ. إذا نعتبر الدالة السؤال الآتي. نعتبر الدالة المعرفة بما يلي f de x égale x au carré moins 1 log de x. ثم بين أن ليميت x tend vers 0 plus f de x égale plus l'infini. ثم أول النتائج الهندسية. أولا نكتب دي دو اف، ولو لم يطلبها منك اكتبها. إذا دي دو اف إيكال 0 بلس انفيني كوا. علاش؟ لحقاش حنا عندنا لوغ دو اكس، إذا ما بداخل لوغ خصو يكون أكبر ستريكتومو أ 0، يعني عندنا اكس إذا أكبر ستريكتومو أ 0. إذا أون ديمونطخ كو لا ليميت كون اكس تون فير 0 بلس دو اف دو اكس إيكال بلس انفيني. غادي نقولو النتائج هندسيا. إذا أعزائي الكرام، la limite quand x tend vers 0 plus f de x égale à la limite quand x tend vers 0 plus de x au carré moins 1 fois log de x. نعلم أن هذه خصك تكون عارفة la limite quand x tend vers 0 plus de log de x égale à moins l'infini. Alors نعوضو بزيرو، 0 au carré moins 1 fois moins l'infini، يعني هذه غتعوضها بزيرو تجيك 0 au carré moins 1 fois moins l'infini. إذا هذه شنو هي moins 1 fois moins l'infini. إذا موان في موان تعطينا بلس وتعطيك بلس l'infini. إذا بما أن la limite quand x tend vers a de f de x égale à plus l'infini ou moins l'infini، إذا سي دو اف يقبل مقاربا عموديا معادلة x يساوي a، وهذا a هو x هو 0، إذا x يساوي 0. وبالتالي هذه كتحطها أخي العزيز فاش تجي تنشأ المنحنى، هذه كتحط واحد ورقة الوسخ وكتكتب هادو. أولا هادو كتكتبهم دي زينونسي اللي عندك، بحال لي ديزونونسي ولا شي انتباهات كتكتبهم في ورقة الوسخ، وملي كتجي تنشأ المنحنى كتحتاج لهادو بزاف. إذا السؤال باء يقول لنا احسب الليميت x تون فير بلس انفيني f دو x، ثم بين أن ليميت x تون فير بلس انفيني دو f دو x على x إيكال بلس انفيني. إذا بما أنه عطاك f دو x على x إيكال بلس انفيني، إذا فهذه الفروع اللانهائية، وخصك تكون عارف الفروع اللانهائية. إذا بما أنه عطاك بلس انفيني فديريكتومون خصها تخرج لك هذه بلس انفيني. إذا هذه قال لك هنايا عطاك سهل عليك واحد الطريقة، قال لك يمكنك كتابة f دو x على x على شكل x أو كاري موان 1 سور x لوغ دو x. إذا إن شاء الله الرحمن الرحيم نكملوا. بما أنه قال لك كتابة على الشكل، حنا نشوفوا نكتبوا على داك الشكل ونشوفوا. احسب الليميت اف دو اكس، ثم بين أن هذه إيكال بلس انفيني. ياك لاحظ هذا ما يمكننا أن نستعمل. إذا لي ليميت اكس تون فير بلس انفيني اف دو اكس إيكال ليميت اكس تون فير بلس انفيني دو اكس أو كاري موان 1 فوا لوغ دو اكس. إذا نعوضو ديريكتومون، يعني قانون نهاية خصك تعوض عاد تعرف واش فوقهم انديتيرميني ولا لا. إذا يساوي بلس انفيني فوا بلس انفيني إيكال بلس انفيني. إذا نلجأ إلى حساب f دو x على x، يعني هذا من قوانين الفروع اللانهائية. تساوي لنا لا ليميت كون x تون فير بلس انفيني دو x أو كاري موان 1 لوغ دو x على x. إذا لديك جوج حاجات، إما ربحة وإما ذبحة. الله يسر، وفي هذه كنعني ضياع الوقت. يعني ماذا يعني ذبحة؟ يعني كنعني ضياع الوقت. إذا أولا غادي نمشيو للربحة. شنو هي الربحة؟ إلا طبقنا داكشي اللي كان قالوا لنا، إلا جرينا هاد لا ليميت إيكال لا ليميت بلس انفيني دو إكس أو كاري موان 1 على إكس فوا لوغ دو إكس، لحقاش هي أ في بي على سي كتساوي لنا أ على سي في بي كتساوي لنا أ فوا بي على سي، يعني هذه كتابات صحيحة. إذا حنايا جرينا داك إكس عند هذاك، وبالتالي نعلم أن إذا كانت حدودية على حدودية فإننا كنعزلوا أعلى درجة اللي في الحدودية على أعلى درجة اللي في الحدودية اللي في المقام والبسط. إذا كنشوفوا إيكال ليميت بلس انفيني ديال إكس وكاري على إكس فوا لوغ دو إكس. إذا نختزلو بإكس، شحال غتبقى لنا إكس فوا لوغ دو إكس إيكال بلس انفيني. في حالة درنا هذه غادي تجينا ذبحة. علاش؟ إلا درنا ليميت إكس تون فير بلس انفيني دو لوغ دو إكس على إكس تجينا زيرو في بلس انفيني غيقول لك فورم انديتيرميني. إذا غتبقى نتا هي واحد بوحدك تمايا. إذا ضروري خصك دير لي نونسي اللي عطاوكم معايا. السؤال الخامس، السؤال الثاني ماشي خامس وإنما هذه الصفحة ديال رقم الصفحة. السؤال يقول لنا بين أن اف بريم دو إكس إيكال جي دو إكس على إكس مهما يكون. هذه أستنتج أن المحنى يقبل فرعان الجميعين، قلناها فرعان الجميع في جوار بلس انفيني في اتجاه محور الأراتب. بين أن اف بريم دو إكس تساوي لنا جي دو إكس على إكس كي كو سوا إكس سوبيريور ستريكتومون أ زيرو. ثم أول نتيجة هندسية ل اف بريم دو 1 إيكال زيرو. إذا غادي نحسبوا اف بريم كي كو سوا إكس سوبيريور ستريكتومون أ زيرو. لدينا اف بريم دو إكس إيكال إكس أو كاري موان 1 لوغ دو إكس لو تو بريم حسب قاعدة ديال U V فوا بريم إيكال U بريم V بلس U V بريم.
اذا نكملوا هذه اكس او كاري موان زا بريم فوا لوغ دو اكس بلس اكس او كاري موان زا فوا لوغ بريم. هذه هي جوج اكس لوغ دو اكس بلس اكس او كاري موان زا المشتقه ديال لوغ دو اكس ايكال هي 1 على اكس. اذا جوج اكس لوغ دو اكس بلس اكس او كاري موان زا سور اكس، نوحد المقامات ياك، تعطينا جوج اكس لوغ دو اكس فوا اكس، يعني هذه في هذه زائد اكس او كاري موان زا سور اكس، تساوي لنا جوج اكس او كاري اكس فوا اكس اكس او كاري، جوج اكس او كاري لوغ دو اكس بلس اكس او كاري موان زا سور اكس تساوي جي دو اكس على اكس. سي بوغ سا قلت لكم بان جي هي داله مساعده، علاش تساعدكم في المشتقه. اذا الداله جي قال لك لي اول اف بريم، اذا حسبناها ولقيناها بصح هي قال لك لي اول اف بريم دو 1 ايكال 0 هندسيا. ما معنى اف بريم دو 1 ايكال 0 هندسيا؟ لدينا اف بريم دو 1 ايكال جي دو 1 ياك سور 1 ايكال 0 ايكال 0. هذه قال لك هذه كاين، حنا بغينا عاد نبينوها زعما. نعلم أن حسب قاعدة الاشتقاق f prime de x 0 égale la limite quand x tend vers x 0 de f de x moins f de x 0 sur x moins x 0. إذا كانت بالطبع f قابلة للاشتقاق في x 0 فإن هذه كتساوي لنا f prime. مالك؟ عفوا كملوا. اذا فان قلت لك اف بريم اذا كانت اف قابله للاشتقاق في اكس 0 فان اف بريم قلنا كتساوي لنا هذه العلاقه. اذا اف بريم دو واحد نعوضوها كتساوي لنا 0، وبالتالي اس دو اف يقبل مماس في النقطه في مماس افقي في النقطه ا واحد. اذا نكملوا اعزائي الكرام. اذا بما ان اف بريم دو 1 ايكال 0 يعني طبقنا قاعده ليميت كون اكس تون فير 1 دي اف دو اكس مو اف دو 1 على اكس موان زا. اذا وبالتالي كتساوي 0، وبالتالي سي دو اف يقبل مماس في النقطه وفي مماس افقي في النقطه ا يعني هاد اكس هاد واحد والصوره ديال واحد اللي كتساوي 0 يعني 1 0. اذا شنو قال لك؟ قال لك وصافي. قال لك سيدي عطينا حسبنا هاد اف بريم وقال لك استنتج ان اف تناقصيه على 0 1 وتزايديه على 1 بلس انفينيت، ثم اعطى جدول التغيرات بحال خلينا فوق وهي سيري خلي اعطى جدول التغيرات ثم اعطى جدول ثم بين ان اف دو اكس اكبر من او يساوي 0. اذا نكملوها. لدينا نستنتج ان اف تناقصي وداك الشيء قلنا. لدينا اف بريم يساوي لنا جي دو اكس على اكس. اذا بما ان اكس اكبر قطعا من صفر فان اشاره اف بريم دو اكس هي اشاره البسط جي دو اكس. يعني علاش؟ بما ان يعني هنا بركاته. ان شاء الله نكملوا الجزء الثاني. كنتقطع لي التليفون ان شاء الله دابا نكملوا الجزء الثاني. اذا لدينا اف بريم دو اكس كتساوي جي دو اكس على اكس و اكس اكبر قطعا من صفر. اذا فاشاره اف بريم هي اشاره جي دو اكس، قلناها اشاره البسط جي دو اكس. في الاول قمنا بدراسه الداله جي، وبالتالي فاننا قد يعني غادي هاد الجي غادي نستعملوها كمساعده. اذا الداله وقد علمنا باشارتها على صفر بلس انفيني. بما ان حنا درسنا الداله اكس ينتمي 0 1 يعني جي دو اكس اصغر من او يساوي 0 و اكس ابارتون ا 1 بلس لانفيني يعني جي دو اكس اكبر من او يساوي 0. بما ان دي اصغر من او يساوي 0 فان ديريكتومون تكون حتى اف بريم اصغر من او يساوي 0 على مجال 0 1 و اف بريم كتكون اكبر او يساوي 0 على مجال 1 بلس انفيني، ومنه اف تزايديه على 0 شوف على 0 1 لا هذه العكس تزايديه على 1 بلس لانفيني وتناقصيه على 0 1 ياك. اذا لنعطي دابا الان جدول التغيرات اف على 0 بلس انفيني ثم استنتج ان اف دو اكس اكبر او يساوي 0. اذا اول فاش كنحطوا جدول التغيرات امامنا كنحطوا مجموعه تعريف. ما هي مجموعه التعريف؟ مجموعه التعريف هي معرفه على 0 محلول بلس انفيني. اذا كنشوفوا هاد الزيرو كنديروا البارير يعني مقارب عمودي ها هو في بلس انفيني. اذا كنمشيو نشوفوا الداله فاش الداله اف بريم فاش تنعدم حنا عندنا بان اف بريم دو 1 ايكال 0. اذا غادي نمشيو الان وغادي نديروا لها يعني بلاصه الانعدام. هنا موان عندنا هنا بلس علاش منين استنتجناها من هنايا ها هي على مجال هذا اكبر من صفر. اذا هنايا غادي نشوفوا الصوره ديال واحد. الصوره ديال واحد بالداله اف راه حسبنا هي وهي 0 نيت، والصوره ديال بلس انفيني بلس انفيني، والصوره ديال 0 بلس هي بلس انفيني. اذا بما ان غادي نبينوا بان اف دو اكس اكبر من او يساوي 0. اذا بما ان يتضح لنا ان اف تقبل قيمه دنيا يعني وحيد صفر اللي هي الصفر،
وهذا أكبر من أو يساوي صفر صحيحة. ومنه اف دو اكس أكبر من أو يساوي صفر كالكو سوا اكس أبا يعني سوبر ستريكتوم أزارو. ماذا يعني قيمة دونية؟ يعني القيمة الدونية اللي تقدر توصل ليها الدالة هي ديك الزيرو. لا هاي أنا هي دايرة بحال هكايا، ماشي الدالة كي دايرة، هاي دايرة هكايا وماشي. إذا أكبر من أو يساوي صفر. إذا دابا إنشاء السي دو اف. إنشاء السي دو اف ماذا نحتاج؟ إذا هانتا منحنى كيجيك لوجيكمون داير بحال هكا. هانت شوف هكا. اذا هنايا بما انني اعمل في 0 بلس انفيني لا داعي نكتب هنا موانزه وكذا. اذا ديريكتومون غادي نستعمل حنا المجال 0 بلس انفيني، غادي نشوفوا 0 بلس انفيني هنايا يمكن لنا نستعمل هنايا حتى هو اللي. اذا سانجز نحو الافاصيل فقط في 0 بلس انفيني. اذا كما تلاحظون اكس يساوي صفر كنرسمو اكس يساوي صفر ياك. هذا من اسرار انشاءات المنحنى. كنرسمو المقارب ونرسمو المماس الافقي، المماسات اللي عندنا، المماسات كاع اللي عندنا كنرسموه المماس الافقي. اذا الداله اف كي دايره جايه من زهر وغاديه وهابطه للصفر. اذا غنمشيو ديريكت غادي نديروها مع المقارب، يعني غادي نمشيو هكايا وغادي تلصقنا يعني واحد المماس كي واحد البوان هنا كتكون واحد السيركيلاسيون. اذا هنايا غادي تمشي هادي. اذا هنايا باش نعرفوا هكا ولا هكا حنا درسنا لا ليميت كون بلس لانفيني دو اف دو اكس سور اكس ايكال بلس لانفيني. اذا فرع الجميع في اتجاه يعني كون اكس تنفر بلس لانفيني اف دو اكس على اكس تنفر بلس لانفيني يعني فرع الجميع في اتجاه محور الاراتب. هاي ماشي. اذا هذا هو انشاء المنحنى وبالتالي فانه سهل. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم ندوزو التكامل. اذا الجزء الثاني هو التكامل. قال لك لنبين ان اكس اس 3 على 3 ناقص اكس هي الداله الاصليه رايا. ايوا اذا ان شاء الله الرحمن الرحيم نبين ان اكس الداله الاصليه اكس اس 3 على 3 ناقص اكس هي الداله الاصليه لاكس كاري موازي لتكون اش دو اكس كاري موازي. اذا اش متصل على اخ سواء تخدم بان هذه دير لا بريم وتعاود تخدم بالعكس، ولا دير هذه وتعاود تقلب نتاع الداله الاصليه وحسب اي اس ان دالتها الاصليه هي 1 على ان بلس ان في اي اس ان بلس ان. اذا اش دو اكس كتساوي لنا اكس اس جوج بلس ان على جوج بلس ان، يعني هذه هي اس ان يعني اس جوج بلس ان على جوج بلس ان ونديرو لها بريم والداله الاصليه ديال واحد هي اكس. اذا تساوي لنا اكس اس 3 ناقص 3 على ناقص اكس لو تو بريم. ومنه اش دو اكس غرانت اش دو اكس اس 3 على 3 ناقص اكس هي الداله الاصليه لهذه اللي اش. نستعمل قال لك المكامله بالاجزاء. قال لك السؤال باء قال لك باستعمال المكامله بالاجزاء بين ان هذه كتساوي لنا هادشي. شوفوا التكامل التكرار من 1 ل 2 اكس كاري موان. ارجوكم تبقاو توقفوا الفيديو لانني تنزرب على الوقت. سنستعمل مكمل الاجزاء. اذا ما هي الداله؟ حنا عندنا اكس كاري موان زا. شنو هي اكس كاري موان زا؟ دالتها الاصليه هي هذه خدمناها لحقاش هي غادي تساعدنا هنايا اكس كاري موان زا. اذا اكس اس 3 على 3 ناقص اكس لو تو بريم هي الداله الاصليه ديال هذه فوا لوغ دو اكس. هنا عندنا او بريم ايكالا اكس اس 3 على 3 موان اكس، وهنا عندنا في ايكالا لوغ دو اكس. اذا ديريكتومون كنمشيو هكايا كنمشيو في هذا السهم كنديرو اي كتساوي اكس اس 3 على 3 ناقص اكس و في بريم كتساوي لنا 1 على اكس. اذا حسب القاعده كنطبقوها كتجينا اكس اس 3 على 3 ناقص اكس لوغ دو اكس اونتر 1 2 ياك ناقص انتغرال 1 ل 2 ديال اكس اس 3 ناقص على 3 ناقص اكس يعني هذا فوا هذه بريم يعني فوا 1 على اكس. اذا غادي نشرو غادي ندخلوا هاد اكس على هاد البارونتيز تتبقى لنا هكا تجينا اكس اس 3 هنا اكس او كاري على 3 ناقص 1 دي دو اكس. والداله الاصليه ديال اكس او كاري شحال هي اكس اس 3 على 3 يعني تجيك اكس 3 على 3 في 3 يعني اكس 3 على 9 ناقص اكس اونتر 1 و 2. اذا ابخي باش تحسبوا هذا الشيء غتلقاوه ايكال 8 سور 3. هذا الشيء غتحسبوا يعني دابا غادي جوست تحسبوا لي كالكول وغادي تلقاو هذا الشيء. اذا مساحه الحيز المحصور بين اكس ايكال 1 اكس ايكال 2 للانتباه فان الوحده اي ايكال جي ايكال 3 سنتيمتر. للانتباه راه عطاوها لنا في الامتحان. اذا ومنه مطلوب لنا اذا نحسبوا التكامل. حسبنا التكامل هذا كامل ولكن في الاخير غادي نضربوه يعني لا سيرفاس يعني مساحه نضربوه في 3 سنتيم في 3 سنتيم تجينا اي يساوي جي يساوي 3 وعندنا هذه يساوي في 9. اذا وبالتالي يعني تنضربوا في 9 هذه 9 سنتيمتر كيوب وبالتالي هذه سنتيمتر كيوب. هذه هي
اس. مع تحياتي الأستاذ محمد الماز، المرجو المشاركة في القناة. إلى اللقاء.